السلام عليكم. وصفة اليوم خبز ماك عربي. الخبزة تجنن وطرية، لازم تجربونها. نحتاج 3 أكواب دقيق، 3 ملعقة كبيرة حليب بودرة، ملعقة صغيرة خميرة، ملعقة صغيرة سكر، نص ملعقة صغيرة ملح، وملعقة كبيرة حبة سوداء. نضيف ملعقتين كبار زيت وماء دافئ للعجن. نعجنها زين إلى أن نحصل على عجينة طرية وماسة بهذا الشكل. نغطيها في مكان دافئ ونخليها تخمر من نص ساعة إلى 45 دقيقة أو إلى أن تتضاعف حجمها. بعد كذا نفردها ونقطعها دوائر ونخبزها على الصاج من الجهتين، تتحمر وتستوي ونحطها بالحافظة. بعد كذا نبدأ نحشيها بالبرجر سواء اللحم أو الدجاج. نحط الصوص عبارة عن مايونيز وكاتشب وخردل، والدجاج مع الخس والجبن والطماطم. واستمتعوا فيها، جدا لذيذة وخفيفة وبصحة وهنا علينا وعليكم.